اذا وياي ناوي تعيش وتموت، لازم تبقى لي وتسمع كلامي وتنسى الماضي كله وتبدي وياي، وحذف تنطل صورهم والاسامي. عندي شروط كثرة وبيهن اعجاز، مو ياهو اللي يجي وهام بهيامي. حيا ماي العشق مو شركة للغير، اللي يجي لجروفك وني مو الضامي. امنع المنك شلون تكض الاقواس. حيا ماي العشق مو شركة للغير، اللي يجي لجروفك وني مو الضامي. امنع المنك شلون تكض الاقواس. منذب يمك غدا درعي وحسامي، لا تغدرني وتحطني ويا الامثال واصير الميت بقوس وسهامي. اريدك تنزع بروحك شكل ثام، لا تغدرني وتحطني ويا الامثال واصير الميت بقوسي وسهامي. اريدك تنزع بروحك شكل ثام، انا قبال الاحب اشمر لثامي. وبعد عندي شرط شرطين وهواي شروط، بصفي وبظهري وامامي، بيهن شرط عايش داخل الروح ما فارقني بالصحوة ومنامي. أهمهن هذا حط قلادة بالجيد، وهذا اعتبره قديسي وإمامي. إذا فد يوم للباعوك حنيت، وإذا غيرت رايك عن غرامي، ما تشلب وأقول لك فدوة تروح، لا روح لهم ووصل سلامي وسلامتك.